الخبرة العلمية ممكن تختلف عن الخبرة العملية. بعد كل دراستي في الجامعة وشغلي السنين دي كلها والأبحاث اللي بقراها، ممكن تيجي حالة تغير لي كل فكري عن اللي أنا قريته، تخليني أعمل أبحاث زيادة عشان أطلع نتائج مختلفة. 17 سنة في مجال التغذية العلاجية بشوف حالات من ستات وبنات بيجولي يشتكوا من نفس الأعراض، وأقول لها أنت عندك تكيسات على المبيض. تقولي أنا رحت للدكتور وعملت التحاليل وعملت السونار وعملت كل حاجة وما عنديش حاجة، بس كل الأعراض اللي هي بتقولها مطابقة جدا لأعراض تكيسات المبيض. فرحنا من PCOS Polycystic Ovarian Syndrome ل PMOS Polyendocrine Metabolic Ovarian Syndrome، لأن أعراض كتير ممكن تكون موجودة بس ما فيش كيس على المبيض أو السونار مش شايف أي حاجة والتحاليل مظبوطة. بيجوا البنات يشتكوا من عدم نزول الوزن أو زيادة في الوزن، اضطراب في الدورة الشهرية، زيادة الشعر في بعض مناطق الجسم، إرهاق وتعب مستمر، مود مش متظبط، طول الوقت جعانين وتعبانين وعايزين ياكلوا سكر بشكل غير طبيعي. وبعد ما بنعمل التحاليل بنلاقي ان في مقاومه انسولين، ودي اكتر حاجه مرتبطه بالخلل الهرموني اللي موجود في الابحاث والكتب، صح، بس محتاج خبره عشان تقدر ترشد اللي قدامك يروح فين ويعمل ايه. عشان كده دايما بقول مش عرض واحد بس، لازم نسمع الاعراض كلها ونبص للصوره كامله ونعمل التحاليل عشان نقدر نحدد المشكله فين.